اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحه جيده يا رب. كما كتشاهدوا الاخوان، الاجواء خاويه. يا ربي لما تحفظنا من هذا الوباء يا ربي، وتحفظ الجميع يا ربي، امين. والله يسمعنا شي اخبار زوينه في القريب العاجل. هنايا هذه مدينه بيروجا بايطاليا، كيف ما كتشاهدوا الاجواء خاويه، الدنيا تصفر. بنادم ما خارج، قليل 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 اللي خارج، اللي عنده شي حاجه اللي من الضروريات انه يمشي يتقدى ولا الفرماسي، وضروري ضروري ما يخرج الا ويدلي بواحد الورقه ديال التنقل، يوقفوه البوليس خاصو يدلي بيها. اليوم الاخوان 7 ايام ما خرج من الدار. اليوم خرج على اساس قضيه مشيت لعند البزار، تقديت وراجع دابا في حالي للدار. هي كما كتشاهدوا، كما كل شيء كيعلم بان الاوضاع ولات مخيفه بزاف، وخصوصا هنايا بايطاليا. يعني الوضع خرج على السيطره. السلطات ولات بازي على بنادم انه يدخل ما يخرج حتى شي واحد، ولو انه كاينين تجاوزات ديال الناس اللي خارجين تيقول كودي عندهم ديك الفكره ديال انهم يمشيو للجرادي. البلايص فيهم الهواء تماك، ما كاينش بنادم بزاف، ما كاينش. هذه الفكره خاطئه، هذه حتى هي منعوها لدرجه انهم منعوها. كانوا بعض الاطباء تيقولوا بان الناس اللي بغات تخرج تمشي دير سبور مثلا، وهذه دابا منعوها بمره. كيف ما كتلاحظوا اجواء خاويه، بنادم كل شيء خايف، كل شيء داخل دارو، اللي يخرج للضروره. وهذه القضيه هذه مادام ان الدوله تقول لك ريح في الدار ما تخرج الا راه في صالحك وفي صالح الدوله. لان كما هنايا في ايطاليا في الشمال تضروا بزاف، الوضع خرج على السيطره بزاف. البارح 475 واحد اللي مات. يعني اول مره كتسجل هاد العدد ديال الوفيات. يعني ضاقوا ناقوس الخطر، قضيه ولات صعيبه بزاف. الناس ولو راه صعيب الانسان انه باش يريح في الدار، راه صعيبه، ولكن الانسان ضروري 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 ما غادي يوقع والو. ضروري ما تريح حتى تفوت هاد الفتره هذه. نطلبوا من الله يا ربي السلامه للجميع، والله يدير شي تاويل ديال الخير في اقرب وقت يا ربي، امين. يسمعنا اخبار زينه يا ربي في اقرب وقت، ويتحد هذا الشيء وترجع للحياه الطبيعه ديالها كيف ما كانت، ونشوفوا كل شيء فرحان. انتم كما كتشاهدوا كاين الطوبيس، راه الطوبيسات طوبيس واحد جوج الناس اللي راكبين فيه، واحد جوج اللي راكبين في الطوبيس. بنادم ما كاينش، بنادم ما خارج، قليل اللي خارج. حضر التجوال 24 ساعه على 24 ساعه، ممنوع منعا كليا تخرج. انتم كيف ما كتشوفوا هنا بنادم ما خارج، قليل تبان الطوموبيل. يا ربي لما احفظ الجميع يا رب، في العالم كامل يا ربي، لما دير شي تاويل ديال الخير يا رب. هادشي ولا تيخوف هادشي، ومن الاحسن الانسان يشد رجلو في الدار، من الاحسن يعني صراحه. الحل الوحيد هو بنادم يريح في الدار، الحل الوحيد هو بنادم يريح في الدار، لان غادي الوقايه احسن من العلاج. غادي تفادى بزاف ديال الحوايج. جابت هاد الظروف راه الانسان غادي يخرج بالزربه يتقدى ويرجع في حالته للدار. الانسان يصبر هاد الفتره هادي تدوز وصافي. هادشي اللي كاين.
انتم كما كتشوفوا الناس داخله، تخرج الناس عاد تقدا وترجع بحالها. كيف ما لاحظنا الايامات الاولى في المغرب، يعني في شي مدن الناس في جرادي مريحين، الشياب هما اللي معنيين بالامر، الناس المسنين هما اللي مهدين، ما على بالهمش، مريحين يلعبوا في دعمه، ما على بالهمش، مسوقين، ما جايبين الدنيا اخبار، ما عارفين شنو واقع. ما تسولوا على هاد كورونا يقول لك شنو هاد كورونا، راه بحال الجراد دايزو صافي. الله يهديهم الله يهديهم. شوفوا الناس داخله، الناس في حالها. ممنوع الخروج. صفر. لاحظوا معايا، بنادم ما خارج، قليل تتشوف واحد جوج، قليل، كله الفكره اللي عنده في دماغه، كله كاين اللي خايف ما تيخرج مره. انتم الاجواء كيفاش دايره، القوانين داروا قوانين صارمه بالنسبه لانه خارج يدلي بورقه، ما يرحموش، يعني قوانين صارمه. وفعلا يعني ماشي كل شيء الناس واعيين، ولكن كاينه واحد الفئه عندها واحد الفكره ديال انني نخرج ولكن ما نقربش للناس، والعلم لله ما تقربش للناس. وانما هذا الفيروس ما عرفناه كيفاش، تيقول لك تيعيش في الارض، تلصق في الحوايج، بزاف د الحوايج تنسمعوا ما عرفنا اخبار. كل طبيب واش يقول، ما عرفنا شنو هذا الشيء فين اللي نصدقوا. الانسان يدخل يدير احتياط، يوقي نفسه، يوقي الناس، عائلته، والله يدير شي تاويل ديال الخير ان شاء الله. هذا الشيء عما قريب ان شاء الله يتحد، يا ربي امين. شوفوا الدنيا خاويه بالمره. الناس خارجه تتقدى وراجعه بحالها.